في إطار التحضير للمناظرة الوطنية للإصلاح الجبائي المزمع عقدها خلال العام الجاري، نظم فريق التقدم الديمقراطي بمجلس النواب اليوم لقاء دراسيا حول الإصلاح الممكن لتحقيق العدالة الجبائية. نتحدث بالأساس عن العدالة الجبائية كمدخل أساس من المداخل لتحقيق العدالة الاجتماعية، لأن النهوض بالاقتصاد الوطني وإنعاش الاقتصاد الوطني في رأينا يتأسس على ركائز 5 أساسية. أولا هو الإصلاح الجبائي، ثانيا إصلاح صندوق نظام المقاصة، ثالثا الجهوية، رابعا إصلاح أنظمة التقاعد، وخامسا مراجعة القانون التنظيمي لقانون المالية. وستشكل المناظرة الوطنية حول السياسة الجبائية مناسبة لمناقشة سبل عصرنة النظام الجبائي وتكييفه مع تحديات التنافسية والإنتاجية التي يواجهها النسيج الإنتاجي الوطني.